كرنفال حفاضات الأطفال Lucky Baby متواصل بمناسبة تشغيل خطوط الإنتاج الجديدة. وهلأ اسمعي شو حاصل: 1,000,000 شيكل مجموع جوائز حملتنا الجديدة، والطفل المحظوظ 40,000 شيكل جائزة البريمو الكبرى، 4 جوائز ذهبية كل جائزة 10,000 شيكل، وسحوبات شهرية الجائزة الأولى 3,000 شيكل، وآلاف الجوائز النقدية والفورية والكوبونات داخل جميع عبوات Lucky Baby. الحملة حتى تاريخ 30/6/2015. ومفاجأتنا الجديدة Lucky Baby سوبر تشيك شاك بس 15 شيكل، بريمو بس ب22 شيكل. شركة مصانع الشرق العربية للفوط الصحية، صناعة وطنية والهوية فلسطينية والمواصفات عالمية. Lucky Baby الأفضل بالتأكيد.